هاي جايز، كيفكن؟ شو الأخبار؟ اليوم يوم البحر العالمي، رايحين على البحر كلنا. اللوك البحري هذا لوك الروحة، في لوك تاني للرجعة وهيك يعني في أكتر من لوك. بس إنه شو، والله العظيم ضليت شي أكتر من شهر عم بشتري بس أواعي بحر، فساتين ملونة، قصص ملونة، مدري شو، ولا مرة رحنا على البحر لسه لحد الآن. اليوم لحتى فضيت، اليوم فري ما عندي شي، فقلنا بنروح شو على البحر. هذا هو اللوك، شوفوا الشنطة شو حلوة، وهي أنا ويا بنورجيكم الأجواء.